خلينا معترفين ومتأكدين ان اول 1000 مشترك هم اصعب 1000 مشترك على صانع المحتوى، لانه بيبقى لسه جديد في المجال، بيبقى لسه مش ظاهر وسط المنافس، بيبقى داخل وسط منافسين كتير جدا، بيبقى داخل منصة اليوتيوب محدش اصلا يعرفه، بيبقى داخل عنده برضه عدم فهم لحاجات كتيرة جدا في اليوتيوب، فبيبدأ ان هو يحس ان الموضوع صعب، يحس ان الموضوع تقيل عليه ان هو يحقق شرط ال1000 مشترك. والنهارده انا جاي اتكلم معاك لو انت مبتدئ على منصة اليوتيوب ومش عارف انك تحقق شرط ال1000 مشترك، يبقى لازم تسمع الفيديو ده للنهاية عشان هيفيدك جدا. هديك بعض الاستراتيجيات اللي انت المفروض انك تمشي عليها عشان تقدر انك تحقق اول 1000 مشترك بسهولة جدا. اول حاجة انا عايزك تعملها وهي تحليل بيانات الفيديوهات. في الاول انت مش مطلوب منك اي حاجة غير انك تنزل فيديوهات، بس انا مش عايزك انك ترمي الفيديو كده وخلاص وتتجاهل الفيديو وشكرا الحكاية على كده. لا، انا عايزك انك يبقى عندك شوية تحليل لاداء الفيديو بتاعك. طيب تحليل اداء الفيديو بتاعك بناء على اساس ايه؟ انا عايزك ان انت اول شهر بمعنى اصح انك تشتغل تنزل فيديوهات، ولكن بعد ما تنزل الفيديوهات دي عايزك بعد ما يمر الشهر ده تبدا انك تحلل بيانات الفيديوهات. يعني ايه احلل بيانات الفيديوهات؟ تعالى كده معايا عشان اختصر عليك الدنيا وعشان تفهم معايا الدنيا فيها ايه. تعالى ندخل على الفيديو ده كده. لو دخلنا على احصائيات الفيديو ده اللي هو وداع عن نشر فيديوهات يوميا على يوتيوب، اول لما بتدخل على احصائيات الفيديو بيديك عدد المشاهدات، وقت المشاهده بالساعات، المشتركين. انا الفيديو ده مثلا جايب لي 350 مشترك. تعالى ندخل على الفيديو اللي بعده. الفيديو ده اللي هو ده عن 4000 ساعه مشاهده على يوتيوب جايب لي 270 مشترك. الفيديو ده لو دخلنا برضو عليه اللي هو ده عن القنوات الصغيره على يوتيوب جايب لي 301 مشترك. انت بتبدا تشوف بيانات الفيديوهات دي او تحلل اداء الفيديوهات دي وانهي فيديوهات في قناتك اللي جابت لك عدد مشتركين كبير، وبناء على عدد المشتركين اللي جابتهم الفيديوهات دي تقدر انك تعمل من الفيديوهات دي جزء اول وجزء تاني وجزء تالت. انت كده ما استفدتش من الفيديوهات دي بالمشتركين اللي دخلت لك منها وبس، لا، انت عملت كمان منها جزء تاني، والجزء التاني ده في حلقة ربط اتعملت ما بينه وما بين الجزء الاولاني، فكده الفيديو ده هيقترح على الفيديو ده والفيديو ده هيقترح على الفيديو ده، وبرضه بما انك عملت جزء تاني من الفيديو فانت كده هتجمع مشتركين من الجزء التاني اللي انت عملته، فكده انت كسبت من الجزء الاولاني وكسبت كمان من الجزء التاني. انك تحلل اداء الفيديوهات عندك وتشوف الفيديوهات الاكثر جذبا للمشتركين وتبدا انك تشتغل عليها وتشوف انت عملت ايه في الفيديوهات دي. هل انت مثلا كنت عامل مقدمه كويسه؟ هل انت مثلا كنت عامل طريقه مونتاج كويسه؟ هل انت كنت عامل صوره مصغره جذابه؟ تشوف الاستراتيجيه اللي انت مشيت عليها في الفيديوهات دي اللي ادت ان هي تجيب لك عدد المشتركين دول، وتبدا تشتغل عليها في الجزء الثاني. الجزء الثاني هيجيب لك مشتركين وهيجيب لك مشتركين اعلى كمان من الجزء الاولاني. دي الحاجه رقم واحد. حاجه رقم اتنين اللي انا برضو عايزك انك تهتم بيها بشكل كويس جدا وانت لازم تبقى فاهمها، عشان انت لو فهمت النقطه دي هتقدر برضو انك تمشي عليها مع قناتك حتى بعد ما تحقق ال1000 مشترك وتحقق شروط اليوتيوب بشكل عام. هتقدر انك تمشي عليها لجذب بقى المشاهدات وجذب المشتركين كمان. وبالتالي طبعا بما انك حققت ال1000 مشترك وال4000 ساعه وانضميت لبرنامج شركاء اليوتيوب فبالتالي هيكون في ربح. فاللي انا هتكلم معاك عليه دلوقتي ده انا عايزك برضو ان انت تستغله، لان لو عرفت انك تستغله وفهمته هتحقق مشاهدات، هتحقق مشتركين، هتحقق ساعات، هتحقق ارباح. ايه هو؟ تعال معايا وانا اقول لك. لو دخلنا على احصائيات القناه بالشكل ده، في هنا عندك في احصائيات القناه كذا حاجه: نظره عامه والمحتوى والجمهور. انا مش عايز اي حاجه من الحاجات دي غير الجزء اللي هو بتاع المحتوى. تعال كده ندخل على الجزء بتاع المحتوى. لو نزلنا تحت كده في الجزء بتاع المحتوى هنلاقي هنا ايه؟ المقاطع الرئيسيه التي تؤثر في مقياس الاحتفاظ بالجمهور. ركز معايا، المقاطع الرئيسيه التي تؤثر في مقياس الاحتفاظ بالجمهور. ركز معايا بقى في اللي انا هقوله لك ده. الفيديو ده قعدوا فيه 69% من المشاهدات اللي دخلت له، يعني 69% من عدد المشاهدات ده الجمهور قعد وقت طويل جدا في الفيديو. 69% قعدوا فترة طويلة جدا في الفيديو. الفيديو ده جاب كام مشاهدة؟ 2397 مشاهدة. تمام؟ تعالى على اللي بعده. الفيديو ده 69%، الفيديو ده 68%، 68%، 67%. لو جينا بصينا على عدد المشاهدات اللي جايباها الفيديوهات دي 2397، 1422، 1623، 891، 1448. هفهمك دلوقتي بس ركز معايا، ما تخرجش بره الفيديو، افهم، لان لو فهمت اللي انا بقوله لك قسما بالله هتحقق ال1000 مشترك بسرعة الصاروخ. مقدمات ذات نسبة احتفاظ بالجمهور ادنى من المعتاد. ادنى من المعتاد يعني اقل من الفيديوهات بتاعت قبل كده. طيب
هنا 57%. بص الفيديو ده جايب لي كام مشاهده؟ 670. اللي بعده 827. اللي بعده 677. اللي بعده 923. اللي بعده 709. طيب ليه المقدمات ذات نسبه احتفاظ بالجمهور ادنى من المعتاد مشاهداتها اقل من الفيديوهات اللي هي المقدمه بتاعتها ذات نسبه احتفاظ اعلى من المعتاد؟ لان هنا اليوتيوب بيعتمد على متوسط النسبه المئويه لمقدار المشاهده، بيعتمد على متوسط مده المشاهده في اقتراح الفيديو بتاعك. انا قدرت هنا ان انا اجذب الجمهور بايه؟ ايه اللي خلى الجمهور ان هو يقعد معايا وقت طويل في الفيديو؟ حاجتين: المقدمه بتاعت الفيديو، عملت مقدمه جذابه، عملت مقدمه عرفت ان انا اشد بيها المشاهد، عملت مقدمه قويه تبع المحتوى الفيديو، اجبرت المشاهد ان هو يكمل معايا الفيديو للنهايه، او اجبرت عدد كبير جدا من مشاهدين الفيديو ان هم يستمروا في القعاد في الفيديو او يستمروا في مشاهده الفيديو، مما ادى الى ارتفاع متوسط مده المشاهده، مما ادى الى زياده اقتراح اليوتيوب للفيديوهات دي. فمش عايزك في المقدمه بتاعتك في الفيديو تكون مقدمه ممله، ما تخلكش ممل، لان المشاهد لو شافك اول مره ولقى المقدمه بتاعتك ممله هو حرفيا مش هيدخل على قناتك تاني، ولا هيفكر اصلا ان هو ياخد اي اجراء مع قناتك، ولا باللايك ولا بالكومنت ولا بالشير ولا باي حاجه. فما تخليش المقدمات بتاعتك ما تخليهاش استفزازيه، وما تخليش المقدمات بتاعتك مقدمات ممله. حاول انك تدخل في صلب الموضوع على طول، ادخل في موضوع، ارشق في موضوع الفيديو على طول من غير ما انت تكون ممل. وفي نفس الوقت عايزك ان هي تبقى مقدمه جذابه، استخدم فيها الاثاره والتشويق، استخدم فيها سؤال، عايز تسال المشاهدين سؤال وينزلوا مثلا يتفاعلوا معاك تحت في التعليقات، استخدم فيها الغموض، استخدم فيها الحاجات دي. الحاجات دي هي اللي بتقعد المشاهد جوه الفيديو، بتخليه عنده فضول ان هو يكمل الفيديو لغايه النهايه. وبما ان هنا ان في مقدمات ذات نسبه احتفاظ بالجمهور ادنى من المعتاد، فهنا انا ما عرفتش ان انا اخطف المشاهد، وده الفرق ما بين ده وما بين ده. طيب ايه الحاجه الثانيه يا عم هشام؟ الحاجه الثانيه برضو اللي بتاثر بشكل كبير جدا في المشاهد اللي بيشاهد قناتك وفي ان هو يقعد اصلا جوه الفيديو، وهو موضوع الفيديو. عايزك تستهدف مواضيع المشاهد مهتم بيها، مش عايزك ان انت تتكلم في اي حاجه وخلاص. شوف المواضيع اللي المشاهد بيحبها جوه المحتوى بتاعك وابدا ان انت اشتغل عليها، وابدا انك اعملها. اي واحد منشئ محتوى، انا وانت واي حد خلقه ربنا على منصه اليوتيوب، المحتوى بتاعه في مواضيع رائجه، في مواضيع الناس والجمهور بيحبها. لو عرفت انك توصل للمواضيع دي هتوصل من خلالها للجمهور، ولو المشاهد اقتنع بيك هو اجباري غصبا عنه وعنك هيشترك في القناه بتاعتك. فهمت؟ فهنا انا استهدفت المقدمات القويه، واستهدفت كمان المواضيع بتاعه الفيديوهات اللي هي بتهم الناس في المحتوى بتاعي. عرفت ان انا اعمل حلقه ربط ما بين ده، وعرفت ان انا اعمل حلقه ربط ما بين ده. وكده انا ما اجبرتش كمان المشاهد ان هو يقعد وبس، لا انا اجبرت اليوتيوب ان هو يقترح الفيديو بتاعي، واجبرت اليوتيوب ان هو يوسع القاعده الجماهيريه بتاعتي. بدليل ان احنا لو جينا هنا على الجمهور وجينا نزلت تحت كده هنلاقي ايه؟ الفيديوهات التي تساهم في توسيع قاعده جمهورك، القاعده الجماهيريه. قدرت ان انا من خلال الفيديوهات دي اوصل لقاعده جماهيريه اكبر، اوسع انتشاري هنا. وده عن 4000 ساعه مشاهده، وده عن القنوات الصغيره. احذر شبكات التواصل الاجتماعي. هنا بص مرتفع جدا، مرتفع جدا، معتدل، معتدل، معتدل. كل ده من خلاله او من خلال متوسط مده المشاهده ومن خلال التفاعل اللي جالي على الفيديوهات ادى ان انا اوصل لقاعده جماهيريه اكبر، واوصل لعدد كبير جدا من الناس. وفي نفس الوقت اجبرت اليوتيوب ان هو يقترحني على المنافس. قناه الاستاذ رؤية للمعلومات، المتوحد فكره، زياد للمعلوماتيه، تعليم يوتيوب، جروز اسماعيل، كل دول ناس في المحتوى بتاعي، وغيرهم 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 طبعا. فانا كده قدرت ان انا اوصل للناس وفي نفس الوقت ابقى مع المنافس في نفس الوقت او في نفس المواضيع اللي هو بيتكلم فيها. وانت كمان تقدر تعمل كده من خلال الحاجتين اللي انا قلتهم لك. وطبعا مش عايزك انك تشوف المواضيع اللي بتهم الجمهور وبس، لا انا عايزك كمان تستغل الترندات في المحتوى بتاعك. اي محتوى برضو على اليوتيوب بيبقى له ترند. يعني انا مثلا في ترند انا في المحتوى بتاعي مثلا حاليا هو بتاع انخفاض المشاهدات. لما اتكلمت عن انخفاض المشاهدات من كام يوم جاب لي عدد مشاهدات كبيره جدا. بيحصل مثلا ترندات ان في مشكله في يوتيوب، بطلع اتكلم عن المشكله بتجيب لي مشاهدات. فانت لو استغليت الترند جوه المحتوى بتاعك، وركز وحط مليون خط تحت كلمه جوه المحتوى بتاعك، ما ينفعش ان انت تستغل اي ترند وخلاص، لا استغل الترند في المحتوى اللي انت بتتكلم فيه، في المحتوى اللي انت بتقدمه. ساعتها برضو هتقدر انك توصل لعدد كبير جدا من الجمهور. الحاجه اللي بعد كده ودي اللي بيجهلها برضو عدد كبير
كتير جدا من منشئين المحتوى. تعالى كده معايا لو دخلنا على القناه بتاعتنا، بعد ما ندخل على القناه بتاعتنا لو جينا هنا هنلاقي في علامه تبويب اسمها قوائم التشغيل. قوائم التشغيل دي والله كنز في قناه صانع المحتوى. قوائم التشغيل دي انت بتجهل هي ممكن تعمل ايه في قناتك وممكن توصلك حرفيا لايه. قوائم التشغيل دي انا مش عايزك ان انت تعمل قوائم تشغيل عشوائيه. طيب انظم قوائم التشغيل ازاي وانشئها ازاي؟ ده مش موضوعي، ولكن انا هقول لك فايده قوائم التشغيل لحد ما اعمل لك فيديو احترافي عن كيفيه انشاء قوائم التشغيل في 2025. قوائم التشغيل دي فايدتها ايه؟ فايدتها ان انت بتربط ما بين الفيديوهات بتاعتك، ان انت بتعمل سلسله من الفيديوهات، بتعمل بمعنى اصح مسلسل. المسلسل مثلا بيبقى مكون من كام حلقه؟ 30 حلقه. نفس الكلام الفيديوهات بتاعتك، ممكن ان انت مثلا لو انت المحتوى بتاعك محتوى طبخ تعملي مثلا قائمه تشغيل عن الحلويات، تعملي قائمه تشغيل عن المعجنات، تعملي قائمه تشغيل عن الاكلات الاقتصاديه، تعملي قائمه تشغيل عن الحلويات الشرقيه، وهكذا. انت في محتواك ايا كان ايه هو المحتوى بتاعك تقدر انك تعمل قوائم التشغيل، بتبقى سلسله فيديوهات. انت مثلا عملت من فيديوهات جزء اول وجزء ثاني وجزء ثالث، تقدر انك تقسمها في قائمه التشغيل. لان اللي شاف محتواك وبدا ان هو يبحث عن حاجه معينه، لو دخل على الجزء اللي هو بتاع قائمه التشغيل ده ولقى في قائمه التشغيل اللي هو دخلها دي لقى الحاجه اللي هو عايزها وانت عامل منها كذا جزء او مقسمها بشكل كويس او عامل منها سلسله، هيشوف الفيديو الاولاني والفيديو الثاني الفيديو الثالث الفيديو الرابع لغايه اخر قائمه التشغيل. تعالى هديك ابسط مثال. انا هنا مثلا عرض قائمه التشغيل اهو. قائمه التشغيل دي انا بتكلم فيها عن ايه؟ عن ايقاف الربح. جامع لك هنا كل الاسباب اللي بتتكلم عن ايقاف الربح. اي واحد مبتدئ على منصه اليوتيوب لما يجي يدخل يلاقي في قائمه تشغيل عن ايقاف الربح هيحب ان هو يفهم ويعرف ايه الاسباب اللي ممكن تؤدي الى ايقاف الربح على قناته. هيتفرج على فيديو، هيتفرج على الثاني، هيتفرج على الثالث، هيتفرج على الرابع، ممكن حتى لو قسمها على يومين مفيش اي مشكله تماما. ولو اول مره يشوفك ممكن يشوف لك فيديو، الثاني، الثالث، يقتنع بيك في الرابع، يعمل لك اشتراك. انت كده خدت مشتركين، انت كده كسبت مشتركين من خلال قوائم التشغيل. فما تجهلش موضوع قوائم التشغيل ده اطلاقا، وهعلمك في الفتره الجايه ازاي تعمل قوائم تشغيل احترافيه في 2025. الحاجه اللي بعد كده اللي بيجهلها برضو عدد كبير جدا من منشئين المحتوى على منصه اليوتيوب، وهو بيتكسف ان هو يطلب من المشاهد الاشتراك. اولا مفيش حاجه اسمها كسوف في اليوتيوب، يعني بمعنى اصح ان انت تطلب من المشاهد ان هو يشترك في قناتك او يتفاعل معاك، سواء بالاشتراك، سواء بالتعليقات، سواء باللايكات، سواء بالشيرات، سواء بان انت تساله على حاجه ويدي لك رايه فيها. دي مش حاجه عيب اطلاقا، يعني ما تتكسفش. لان انا بدات ان انا اشوف خلال الفتره الاخيره ان ناس بتتكسف ان هي تطلب من المشاهد الاشتراك. لا، ده حقك. واليوتيوب على فكره هو اللي بينصح بحاجه شبه كده، بيقول لك اطلب من المشاهد الاشتراك. فانت لازم انك تطلب من المشاهد ان هو يتفاعل مع الفيديو بتاعك او ياخد اجراء مع الفيديو بتاعك، لان في مشاهدين كتير جدا بينسوا ان هم ياخدوا الاجراء مع القناه. ممكن الفيديو حرفيا بتاعك يبقى كنز، ممكن الفيديو بتاعك يبقى حلو قوي، ممكن يبقى موضوع مهم قوي، ممكن انت عرفت تشد المشاهد لدرجه ان هو اتفرج على الفيديو وخرج من القناه ونسى ان هو يعمل لك اصلا اشتراك من موضوع الفيديو ان هو جامد، انت عامل موضوع كويس. في مشاهدين فعلا بيحصل منهم كده بينسوا. فاطلب من المشاهد بطريقه لطيفه، بطريقه كويسه، ان هو يشترك في قناتك. مش عايز انك تطلب من المشاهد ان هو يشترك في قناتك، ممكن ان انت تستخدم كروما اللي هي بتظهر دي، اللي هي مثلا بيبقى فيها السبسكرايب، بيبقى فيها اللايك، بيبقى فيها الشير. تقدر انك تستخدمها وسط الفيديو او تستخدمها كذا مره في الفيديو، زي ما انا بعمل في فيديوهات مثلا بستخدمها كل دقيقتين. في بعض الفيديوهات عندي بقدر ان انا استخدم الكروما دي بستخدمها كل دقيقتين. انت ممكن برضو انك تعمل كده، ولكن ما تجهلش انك تطلب من المشاهد ان هو يشترك. الحاجه اللي بعد كده اللي انا برضو عايزك انك تعملها، ممكن هي تبقى صعبه عليك في الاول شويه، ولكن تقدر انك تقسمها بعد كده، او بمعنى اصح تقدر انك تنظمها شويه بعد كده، وهي الانتظام في النشر. ما ترميش الفيديوهات في قناتك بشكل عشوائي. قررت انك تنشر كل يوم، انشر كل يوم. قررت انك تنشر 3 مرات في الاسبوع، انشر 3 مرات في الاسبوع. انت قررت انك تنشر 3 مرات في الاسبوع، ما تجيش الاسبوع اللي بعده تيجي تروح نشر لي فيديو ولا فيديوهين. انت كده بتهزر. ما تحاولش انك تنقطع فتره كبيره عن المشاهد او عن المشترك في قناتك. ليه؟ لان انت بمعنى اصح انت لو انقطعت فتره عن القناه بتاعتك او انقطعت عن المشترك في قناتك لمده فتره كبيره، هو المشترك اللي انت ما تعرفوش اللي هو اصلا بيبقى مستنيك. يعني انا طالما اشتركت في القناه بتاعتك انا حبيتك وحبيت قناتك وحبيت محتواك، فبالتالي انا عايز ان انا اشوفك بشكل دايم، عايز ان انا اشوفك بشكل مستمر. فما ينفعش انك تغيب عني. ليه؟ لان انا لو لقيتك ان انت بتغيب عني فتره طويله، لقيت ان انت مش منتظم في النشر او مش مهتم بقناتك بمعنى اصح، طب ما انا في منافسين كتير جدا على فكره اقدر ان انا اتابعهم. ما هو معلش اللي خلقني وخلقك خلق ملايين غيرنا، ومنصه اليوتيوب ما فيش فيها اكتر من المنافسين. فحاول انك تهتم بالمشترك، وحاول ان انت ما تنقطعش عنه لفتره طويله. ولو انت
حصل لك اي ظروف ايا من كانت، ولو يكن اصلا ان اليوتيوب ما بيعترفش بحاجه اسمها ظروف وقناتك ما لهاش علاقه بظروفك، ولكن ممكن انك تشارك ده مع المشتركين عن طريق قسم المنتدى. والله يا جماعه انا مثلا هختفي شويه، او انا مثلا مش هنزل الفتره الجايه لاجل ان انا عندي ظروف، ساعتها هم هيقدروك. ولكن ما تحاولش انك تنقطع فجاه، لان الانقطاع ده حرفيا بيدمر القناه. ولو استمريت وعملت خطه نشر، وعلى فكره عملت فيديو حلو قوي عن موضوع خطه النشر ده، هسيبه لك في شاشه النهايه، انصحك انك تروح تتفرج عليه، عشان انت لو قدرت انك تستغل كل حاجه انا قلتها، انت هتنزل فيديوهات اصلا من غير ما تصور. ازاي الكلام ده؟ هتعرفه في الفيديو، روح بس اتفرج عليه وهتفهم الدنيا فيها ايه. الحاجه اللي بعد كده اللي برضو بيجهلها عدد كبير جدا من منشئين المحتوى، وانا واحد منهم بصراحه، البثوث المباشره. انا عايزك ان انت تعمل بثوث مباشره في قناتك. البثوث المباشره بتوسع القاعده الجماهيريه بشكل كبير جدا. انا واحد من الناس انا نفسي اعمل بث مباشر، بس انا لسه يعني ما خدتش الخطوه، بس نفسي ان انا اخدها، لان البث المباشر بيجيب تفاعل بشكل كبير قوي على قناه صانع المحتوى. فانت لو عندك الفرصه انك تعمل بث مباشر، اعمل بث مباشر. ولو يا سيدي حتى مش هقول لك انك تعمله كل يوم، لا، ممكن ان انت تعمله مره في الاسبوع، مره كل اسبوعين، مره في الشهر، بس اعمل بث مباشر. هيوسع القاعده الجماهيريه بتاعتك بشكل كبير جدا، وهيجيب لك مشتركين بشكل كبير جدا، وممكن انك تظهر لعدد كبير جدا من الناس من خلال البث المباشر ده. والكلام ده على فكره انا بتكلم معاك فيه بالدليل من قنوات صناع محتوى اصدقائي، يعني انا الكلام ده مش جايبه لك كده من الهوا وخلاص، لا، البث المباشر بيوسع القاعده الجماهيريه بشكل كبير قوي. فلو عندك الفرصه انك تعمله اعمله، ولكن ابعد عن البث المباشر الصامت، وابعد عن البث المباشر اللي هو شاشه سوداء، لان ده مخالف لسياسه يوتيوب، وممكن ان انت تدخل لبرنامج شركاء اليوتيوب او تقدم قناتك للربح، قناتك تترفض بسبب الحاجتين دول، البث المباشر الصامت والبث المباشر الشاشه السوداء. اخر حاجتين عايزك ان انت تعملهم، حاجه فيهم هتكلم معاك فيها باستفاضه، والحاجه الثانيه هعمل عليها فيديو منفصل، بس هديها لك دلوقتي كده بشكل سريع. ايه هما الحاجتين دول؟ الحاجتين دول اول حاجه انك تحسن الاس اي او بتاع الفيديوهات بتاعتك، الوصف، الكلمات المفتاحيه، العناوين، الصوره المصغره، كل الكلام ده انت تقدر انك تحسنه باستخدام الذكاء الاصطناعي. لو انت مش عارف انك تجيب عناوين، ولا عارف انك تجيب وصف للفيديو بتاعك، ولا عارف انك تجيب كلمات مفتاحيه، ولا عارف انك تجيب هاشتاجات، هسيب لك فيديو برضو في شاشه النهايه مع الفيديو بتاع الخطه، هتقدر انك تجيب كل حاجه من دي من خلال الذكاء الاصطناعي. الذكاء الاصطناعي حرفيا دلوقتي بقى فاهم خوارزميات يوتيوب، فانت مالكش اي حجه تماما. انت هتدخل هتقول له موضوع الفيديو بتاعك، هتلاقيه ان هو بيطلع لك كل حاجه. فلازم انك تهتم بكل الكلام ده، ما ينفعش انك ترمي الفيديو كده وخلاص، ما تهتمش فيه بكل الحاجات دي وتقول لي اصل انا مش بجيب مشاهدات. والله العظيم ثلاثه ما هتجيب مشاهدات يا عم، والله ما هتجيب مشاهدات، لان لازم انك تهتم بالاس اي او، لان خوارزميات اليوتيوب هتفهم ازاي موضوع الفيديو بتاعك، هو من خلال السيو بتاعك او الاس اي او بتاع الفيديوهات بتاعتك، من خلال الوصف، الكلمات المفتاحيه، الكلمات اللي هي الاكثر رواجا والاكثر بحثا في يوتيوب، بيقدر ان هو يفهم برضه من خلالها. ده بالاضافه للكلام اللي انت بتكون كاتبه اصلا على الصوره المصغره، بيفهم دلوقتي الذكاء الاصطناعي موضوع الفيديو ايه حتى من خلال الصوره المصغره. فلازم انك تشد المشاهد من خلال الصوره المصغره والعنوان باستهداف الكلمات الرائجه والبحثيه في المحتوى بتاعك، ساعتها هتقدر انك تجيب مشاهدات. لكن غير كده ما تسالنيش عن مشاهدات اطلاقا، وهسيب لك الفيديو زي ما بقول لك في شاشه النهايه. الحاجه الاخيره وهي استخدام الفيديوهات القصيره. بس استخدام الفيديوهات القصيره لو انت استخدمتها بشكل خاطئ، هي ممكن حرفيا ان هي تدمر قناتك اطلاقا، وتلاقي ان قناتك ما بتجيبش ولا مشاهدات ولا بتجيب مشتركين ولا بتجيب اي حاجه. فاستخدام الفيديوهات القصيره لو ما كانش بعقل، واستخدام الفيديوهات القصيره لو ما كانش بطريقه صحيحه وطريقه مظبوطه، مش هتعرف انك تجيب من خلالها اي حاجه. على الرغم ان الفيديوهات القصيره اصلا انتشارها واسع جدا، بس بترجع في الاول وفي الاخر على حسب استغلالك انت ليها، ودي اللي هنتكلم معاك فيها في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. هعرفك ازاي انك تستغل الفيديوهات القصيره وتجيب من خلالها مشتركين، وتجيب كمان من خلالها ساعات. ايه ده يا عم هشام؟ يعني ايه اجيب من خلالها ساعات؟ هي الفيديوهات القصيره بيتحسب من خلالها ساعات؟ لا، بس انا هعرفك ازاي تجيب من خلالها ساعات. فاستنى الفيديو اللي جاي عشان تفهم الدنيا فيها ايه. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال، انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.